لما نيجي نقرا في سفر ملوك الثاني اصحاح 4 هنلاقي اصحاح 4 مليان بمعجزات جميلة جدا جدا جدا، بتبين لنا عظمة ربنا واهتمامه بمشاعرنا واهتمامه بكل تفاصيلنا. من أول معجزة الأرملة، أول معجزة اللي هي الأرملة دي زوجة أحد الأنبياء. زمان كان الأنبياء بيتجوزوا وبيعيشوا حياتهم عادي جدا، وكان أليشع هو رئيس للأنبياء. في يوم من الأيام جات الأرملة دي وهي بتصرخ لأليشع وبتقول له الحقني انقذني، أنا جوزي مات وعليا دين، وصاحب الدين عايز ياخد أولاد يكونوا عبيد عنده. فابتدأ أليشع يقول لها طب أنا أعمل إيه اللي موجود عندك؟ جات له ما عنديش في بيتي غير دهنة من الزيت. عارفين دهنة من الزيت دي مش شوية زيت، دهنة من الزيت يعني حاجة قليلة جدا جدا لا تذكر، نقطتين زيت كده في قعر الجزاز. فراح النبي إليشع قال لها قال لها استعيري من جيرانك على قد ما تقدري، على قد، ركزوا في الكلمة دي، على قد ما تقدري استعيري من جيرانك آنية. وده طبعا كان اختبار كبير جدا لإيمان الأرملة دي. يا ترى هي واثقة في ربنا، واثقة في رجل الله، ولا هتاخد كلامه بسخرية؟ أنا هستعير لي أنية هعمل بها إيه؟ وكلمة على قد ما تقدري عايز يقول لنا إن ربنا اطلبوا منه وانتم مش جلجانين، ما تطلبوش منه قليل. الله يعطي بسخاء ولا يعاير، بيدي وكرمه كتير جدا. سمعت الأرملة كلام إليشع وابتدت ان هي تستعير او تستلف من جيرانها آنية، وخدتها البيت وجفلت على نفسها هي وولادها. في الوقت اللي دخلت بيتها وجفلت على نفسها هي وأولادها، دخلت في علاقة صلاة عميقة جدا وقوية مع ربنا، وابتدت تصلي له، وربنا بالفعل سمع لصلاتها وصلاة أولادها وشفاعة النبي إليشع، وسمح ان الجزازة اللي فيها دهنة زيت تكون مليئة بالزيت، مش بس مليانة بالزيت، ده كانت كل ما ولادها يقدموا لها إناء تاخد من الجزازة دي وتصب تملى الإناء، تاخد وتصب تملى الإناء، لحد ما كل الآنية اللي موجودة في البيت اتملت. في الوقت ده بتقول لابنها اديني إناء تاني، قال لها مفيش. في نفس الوقت قال لها مفيش، راح الزيت ابتدى ان هو يمنع. راحت لإليشع وحكت له، قالت له اعمل ايه؟ قال لها بيعي كمية الزيت اللي عندك دي ومنها سددي الدين، وفي كده اولادك هيكونوا موجودين في حضنك. طبعا كده الله بيهتم بكل نفس محتاجة، حتى الجلاد